في الفجر تصيد الحوت سهل، ما قبل الحوت يكون راقد وتقدر تحكي. mini vlog، ما ديروش عليا، الادرينالين راه طالع لي مليار. سنينا الفجر وتقهوينا وهودنا direct للبحر. واحد الركبة في ناموطو يا خوتي، الشام نقول لكم الله غانبني فين غنبوشي بسبه الريح. دوبلينا السوميه، التركتورات وحتى الطياره، واستمتعنا بمناظر الخنابه تاع بلادنا. تلاقينا حمار وحماره في الطريق يدابزو. ما تمزوش ما تمزوش، والله ما نبغي نقول لهم حمير، بصح الله غالب ما عندهمش اسم. الحمير كاع راهم مبكرين وانت يا مازالك راقد. يونس حتى حنا رانا مبكرين. او معلمة الجزائر مش تامنونا بلي رانا في l'Algérie. بلادنا فيها مناظر خلابة، وكي شفت الزروقيه تاع البحر قلبي من الداخل بقى. والبحر والبحر والبحر، البحر كان صافي النملة وتشوفها. وليد اخلي الماء صافي ما تخلطه. لبست la tenue وراني مزير على كرشي باش ما تبانش. دخلوا العوامه وانا قعدت نعسل لهم ال parasol. انا نقول علاش راهم يجيبوني معاهم البحر؟ وهاد الدار زعما ما مدوهاليش هكا نحل فيها قهوة ولا crèmerie ولا restaurant. يا ربي ترزقني شي رزيق هكا يكون حلالي ونشري هاد الدار. اصحابي تاني ربي يرزقكم بلايص واحد اخرين تبقى هكا بقى نزوركم. وهاد الحوته مش ما نكذبش عليكم تلاقيناها ميته في البحر، درنا بها محتوى. والى هنا ينتهي رحلتنا الى كوكب هذا البحر. السلام عليكم. اي تالي تالي شوفوا هاد المنظر، وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.